الثناء الأكبر والأطهر والأجدر بالحق وحده بوحدة وبعظمة وبقدرة بالكمال وحده لا شريك له ولا شرك له لا فريق له ولا فرق له لا مقابل له ولا مناظر له ولا مجادل له ولا معاون له ولا مساوي له لا ألد له ولا بلد له ولا ولد له ولا ولد له ولا مولود له وحده متوحدا ومتصرفا ومتكبرا بالجلال ثم نشهد أن حبيبنا وطبيبنا ونصيبنا محمدا عبده ونبيه ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ثم نقول له اللهم صل على نبينا محمد وتقينا محمد ورزقنا محمد حبيبنا محمد وطبيبنا محمد ونصيبنا محمد محمودنا محمد ومطلوبنا محمد ومقصودنا محمد بياننا محمد وعنواننا محمد وإعلاننا محمد مجدنا محمد
وعزتنا محمد وشوقتنا محمد وقوتنا محمد صل على جمالنا محمد وكمالنا محمد نورنا محمد وأنوارنا محمد صل على قرآننا وبياننا وعنواننا وإعلاننا جمالنا محمد وكمالنا محمد وإقبالنا محمد صل على أذن محمد ونظم محمد ورسم محمد واسم محمد صل على جسم محمد وجسد محمد وروح محمد وصدر محمد صل على قبر محمد وجدار محمد وأنوار محمد نور محمد وبحر محمد وأبهار محمد صل على عظم محمد ونظم محمد ورسم محمد اللهم صل على محمد وعلى يعول محمد ومآل محمد حضر محمد وصفر محمد علد بلد ولد طلد جلد محمد صل على جلد محمد وجلد محمد حزب محمد وطرف محمد نسل محمد وفضل عدل شفع قدر محمد صل على ليل محمد ونهار محمد بدر محمد وجهد محمد حسن محمد وحسين محمد صدق محمد وصديق محمد صل على عتيق محمد صل على توفيق محمد نور محمد وتنوير تبشير تنزير توقير محمد صل على حلم محمد وعلم محمد ظهر محمد وزهر محمد فجر محمد وذقن بطن بطن طرف أيد بطش محمد صل على محمد وعلى صل على محمد وعلى آل محمد صل على جبين محمد وجبهة محمد أنف محمد وأذن محمد خد محمد وعين محمد بصر محمد وبصيرة محمد شفة محمد وعين محمد وشعر محمد ورأس محمد وجبين محمد صل على جيد محمد وعنق محمد وكتف محمد صدر محمد وقلب قلب صلب جلب جلد جلد محمد وحزب طرف محمد صل على محمد وعلى كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما صليت كما أنعمت كما أكرمت كما أعلنت كما أظهرت كما أبصرت كما أكملت كما أنورت كما نورت كما صورت كما زينت كما فضلت كما أحببت كما أنزلت كما باركت كما صليت
صليت كما أنعمت كما أكرمت كما أبدرت كما أشهرت كما أتممت كما أنورت كما نورت كما أنعمت كما أنزلت كما أحببت كما باركت كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك أنت الكريم إنك أنت الرحيم إنك أنت الودود أنت الشكور أنت المؤمن أنت المهيمن أنت العزيز أنت الخبير أنت السميع أنت العليم أنت الحميد أنت الرحمن أنت المستعان